لو عاوزة تعملي أسرع بسلة بالجزر بطريقة سهلة وبسيطة جدا جدا، والطعم خطير والشكل جميل زي ما انتوا شايفين، يبقى لازم تتابعي معايا الفيديو ده لحد الآخر. يا مساء الفل على أحلى متابعين، أتمنى تكونوا جميعا بألف خير. وحشتوني جدا جدا. النهاردة جايبالكوا أكلة شتوية جميلة جدا، وهي البسلة. هنعملها مع بعض بطريقة سهلة جدا وبسيطة. يلا بسرعة نشوف المقادير وبعدين ندخل على طريقة التحضير. مقاديرنا النهاردة عبارة عن كيلو بسلة، طبعا بتفصصيها وبتغسليها كويس جدا. ربع كيلو جزر مقطع كده قطع صغيرة. كيلو لحمة، وطبعا اللحمة حسب ما انت عايزة تعملي نص اعملي، عايزة تعملي كيلو اعملي بعدد افراد اسرتك. كيلو طماطم، معلقة كبيرة صلصة، بصلاية مبشورة كبيرة، معلقة ملح كبيرة، معلقة فلفل كبيرة، معلقة بابريكا كبيرة، معلقة دجاج بودر كبيرة. ويلا بينا على المطبخ نشوف هنعملها ازاي. بعد لما دخلنا على المطبخ هتجيبي حلة وتنزلي فيها زي ما انت شايفة كده بمعلقة سمنة بلدي ومعلقة زيت، ده على ده. هتستني طبعا لما تسيح منك. اسهل طريقة بسلة ديت انتي هتجربيها وهتعجبك جدا جدا جدا. بس كده تنزلي بعد كده بقطع اللحمة. ما تحطيش التوابل الا لما تحسي ان اللحمة اخدت صدمة منك، علشان ما تنزلش العصارة اللي فيها. هنبتدي نقلبها كده زي ما انت شايفة. عايزة تعملي بلحمة ضاني اعملي، بلحمة كندوس اعملي، ده طبعا يرجع لك انت حسب ما انت بتحبي. شايفة؟ وبعدين البسلة يعني من الاكلات الجميلة جدا جدا في الشتاء، هي والسبانخ. وطبعا قريب جدا جدا هعمل لكم السبانخ بطريقة سهلة. شايفة؟ ما شاء الله ريحتها تجنن، ولسه ما حطيناش عليها توابل ولا اي حاجة. شايفين؟ بعد كده هتبتدي تنزلي بالتوابل اللي انا قلتلك عليها. شايفة؟ تبتدي تقلبيها كده
وهتلاقي المقادير كلها سايبها لك في صندوق الوصف. ما شاء الله ريحتها جميلة جدا. بعد كده هتنزلي بالبصل عليه. احنا ما نزلناش في الاول بالبصلة ليه؟ علشان ما تتحرقش منك. لو نزلتيها في الاول مع تحمير اللحمة هتبقى البسلة غامقة معاكي، وطبعا احنا مش عايزين كده. شايفة؟ هتنزلي بعد كده بصلصة الطماطم زي ما انتوا شايفين كده. هتنتظر لما تغلي، وهقولك الخطوة التانية هتنزلي ايه. هتسيبيها تغلي، وبعد كده هتنزلي بمعلقة الصلصة علشان اللون بتاعها. هتسيبيها كده تغلي، ولما تنقص تزودي شوية مية من الكاتل، مية سخنة، ما تزوديش مية ساقعة، لحد لما اللحمة، طبعا زي ما انا قلتلك المرات اللي فاتت اللي قبل كده، اللي بيحب ياكلها في الخضار سيبيله منها قطعة 2 حسب ما بيحبوا ولادك. اللي ما بيحبش ياكلها في الخضار بتنشليها من الصلصة وبتحمريها بعد كده في قطعة سمنة، قطعة زبدة، زي ما هما بيحبوا. بس هتسيبيها بقى تستوي، ولما تنقص منك الصلصة زي ما انت شايفة كده تزوديها مية من الكاتل، مية سخنة، وهرجع لك مرة تانية. بعد كده هتبتدي تنزلي البسلة زي ما انت شايفة كده. ودي أكلة جميلة جدا جدا، شتوية رائعة رائعة. وسبق قبل كده ان انا برضك عملت لكم من الاكلات الشتوية الجميلة المحببة لدى الكل القلقاس. يا ريتك تدخلي وتشوفي الاكلات الجميلة ديت الشتوية وتعملي لولادك مغذية، وبتبقى اكلات روعة وبتدفي في الشتاء، وقيمتها الغذائية جامدة جدا جدا. شايفة؟ شايفة حبايبي؟ شايفين؟ ما شاء الله تبارك الله ريحتها روعة. طبعا هتسيبيها بقى على البوتاجاز لحد لما تستوي، وكل لما تنقص الصلصة بتاعتها بتزوديها مية سخنة من الكاتل. ودلوقتي حبايبي بعد لما البسلة خلصت، ايه رأيكم بقى في الجمال ده؟ ايه رأيكم؟ شايفين؟ ما شاء الله، يعني حاجة جميلة خالص. عايزة بقى ايه البسلة بقى الجميلة بقى بتاعتنا ديت اللي احنا عملناها؟ عايزة شوية رز بالشعرية، وعايزة كمان
شوية مخلل جمال اللفت والجزر اللي احنا خليناه مع بعض. هحضر بقى السفرة الجميلة كده وهوريها لك في شكلها النهائي. ايه رأيكم بقى حبايبي في البسلة الجميلة دي؟ كده الأكلة كملت مع الرز بالشعرية السخن ده وشوية مخلل اللفت والجزر الجمال اللي عملناهم مع بعض قبل كده. هتلاقي الفيديو بتاعهم ظهر لك آخر الفيديو ده. بتمنى يكون الفيديو بتاعي فاتكم النهاردة وعجبكم. اوعوا تنسوا اللايك الجميل بتاعي، ويلا نوروني بقى بأجمل اشتراك لو أول مرة تشوفوني، وجرس الإشعارات فعلوه علشان توصلكوا كل وصفاتي أول ما تنزل. أسيبكوا بقى وأروح آكل قبل ما الأكل يبرد. يلا تعالوا اتفضلوا معايا والله، وأشوفكوا على خير حبايبي الفيديو الجاي إن شاء الله.